بص بقى صديقي، المرة دي التحدي أسهل من كل مرة. التحدي ده انا اللي هفوزه. الإزازة اللي هتحطها واللون يطلع صح هتكسب 100 جنيه. هكسب ال 100 جنيه وانا كده تمام. خلاص. طب هات بقى الفلوس كده من بس اولها ما- عشان اعرف كده ما اللي أنا تتعشمش قوي عشان مش هتكسب. هنشوف. أنا داخل المرة دي مركز. يلا ورينا بقى يا معلم. أن غلط. بالله عليك. ربنا. ايه صح. احلف. والله اول 100 جنيه يا جدعان. كده مش هينفع. كده أنت كسبت 100 جنيه؟ ايوه ماشي. غلط. بتهزر. اقسم بالله. إيه الحظ ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. غلط. غلط. شكلي كده الاستعجال خير. غلط. بتهزر. اقسم بالله. ايه غلط. احلف. والله. انا واثق يا جدعان الاتحادي ده انا اللي هفوزه، ومش عارف ليه هو داخل بقلبي كده. غلط. بتهزر. اقسم بالله. هو في ايه؟ انا انت حظي مش في مصدق التحديات نفسك عملت ليه؟ ايه؟ بصوا بقى وانا داخل فجأة. ايه رأيك؟ صح ولا غلط. ايه اللي دي احلف. وانا كدابة؟ داخل بقلبي داخل بقلبي. انا اللي عليا الدور. انت اللي عليك الدور. بص بقى. يلا بصوا يا جدعان هو بيخسر. صح. بالله عليك. اقسم بالله. يس. اول مرة 100 يعني. جنيه. اول مرة 100 جنيه ده يعني. انت مقفلها. ايه صح. احلف. اقسم برب العزة يا مش قلت لكم سوسة. التحدي ده بتاعي؟ يا مش قلت لكم سوسة. التحدي ده بتاعي؟ الدور عليك بقى. ورينا يا معلم وهشوفك كده وانت بتخسر. ولا بس عشان انت بتحسدني، انت بتقصد تحسدني. انا عارف اللي انت داخل اللي انت هتخسر. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. غلط بالله. انت بتنصب ادم. التحدي ده بتاعي. بصوا بقى يا جدعان الذكاء بتاعي. مش هو عملها هنا كده كده ما فضلش غير 2، فانا بقى احطها هنا وكده يا كده. لئيم. خش انت يا بقى يا معلم. لئيم. خش بقى انت يا معلم. مش قلت لكم التحدي ده بتاعي؟ كده كده خلاص. بس في كده وربنا محظوظ يا جدعان. والله العظيم 300 ما هعمل جنيه. تحدي تاني وهنفخلكم. 300 جنيه. ربنا محظوظ يا جدعان. والتحدي ده قلت لكم الاول الولد ده التحدي مرزق بتاعي. والله العظيم قلت لكم بيعمل التحدي سحر ده والله بتاعي. العظيم.